نخدمتي دي المكرضيوين نخدمتي دي لي ليبراري باسكو ثورا سكوساكي نبغى يدرسنا كاع نزل. نعم. شوف كما درنا دواليد النهضة خاينا كافي شركن خاطر لا شراكة وكذا تزريين فوا بار لو سافوار نو فما فو صورس خاطر سي ان بروفيسيونيل دو ليديسيون ما الا نبغى ناز الا خديمه كاين الا خدمني مولانيس الا خدمني مولانيس نخدم تزريين وكذا لي ماك لا نير لو بي داين الحال ولكن نبغى داغن اللي سابورت يوزني سنت مازال الطفل يمولان الحرفيه كاين. Donc, il y a une femme soit par le savoir, soit les éditions Tiran, le caisse de titre, édition Kasba, ولكن أسقساكين فان ساس لساس يجهدن وسنرني ندرس تمازيغ. لا كدنيض وسنرني ندرس تمازيغ لا جريد ليسن إذا أنا كيمود لا السوقي تما سي لاتيني تعرف سي تعرف تغير تمازيغ. ديسي كولا محمد صاري ديما وين تهضر لنا هاد صرا فين على تيغارمين يتمشان ما زمرت ليني هاد اين دجاني مزوران لاطار الفلاني ذاك اللي تموتنا لاطار يدي سميتين هاد مزروي اني مزيغن ني تيرينا كويس ما بينا انا كنخدم لي زقيوين سوقيتي نخدم دي تاعيت في بشار 2014 تيكلت مزواروث يدنسملا لي ميورا وكذا ويري في الحمد السوقيت. نعم. دونك بجانب التكسيوين لاصل مزوارون ونقالني يورا نصوص لي الطارف يسميس القلاع المتآكلة. نعم. باش تيدنا في مازيغ إذا زوارا ملاق الموافقة نباب نودلي سنير وكذا خمت زريكي. نعم. دونك هنا كاين كد نسوفا نخدمي تكا. تاكين جامي ستواخدم. نعم. ذاكين بحال شاكين نتساكلا في مورتنا الجزائر. سي لا بروميير إديسيون خميس دي تاغيت. دونك هنا كد نسوفا سينير تنمير تمقرات يمين يفهم ذا استراتيجية تجدر في النسخة موني قلتي نزرع إلا وينا إلا تصيليا من دين مهوبين مراتيد ستارة تسليت نتمازيغ إلا ما ولقى فرانسيس محمد جرين سي فرانسيس تمازيغ دونك لا نوي ديفني يغادر سوقيلت تمازيغ صور بوخنو في الطهر دونك تيجيوك تحواشت إوا كنا نكمل بودري ذاكين كانت هكين قلا تاكاروس كويس تيلي لا دوزيام إديسيون ديال الولايات إليزين وكنا نفك راغن أموري ويا خاطر ثورة هكدينا خاصو سوالنا تمازيغ ما تصي دي طلب وكنا دو غادي ديال سنة ستو ثلاثة تمازيغ. نعم. لا غفايا كي مس عبد الرحمن مالو يقيم كان هاد الثيران هاد سميتي كان ولا الموسيقى اللي كيحلاول حنين تطاس يعني من ود ديما غير ثيرا تقول لي شوت ديما ادليسن يودون سواليرا نا الصبراي كيكونوا يتعارضوا ما تتسيسهلم الخدمه اما كثار كيرزات ان شاء الله ما تيلي تمازيغ ولا يودون سواليرا ان شاء الله هذه لا كل مازال بس عبد الرحمن مالو هتمازبا ديني مسويس لها شمع بس لها شمع الصاد يعني قويت يعني دي سمقيطة كي نزمر ديني هاد نزمر دين خدمة السوريف قوين يعني القراية ما هكيب وغريب يويدا يغار انت مزيات كيرزداد ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله رب العالمين. C'est un bon projet, hein, un projet, mais c'est une longue vision, donc il faudra un peu dans les années à venir, parce que tout de suite pour le braille samazir, c'est un peu délicat. Mais la politique de M. Assad, donc nous sommes en train de la suivre. Le Kouliman c'est les éditions de ces livres-là. D'abord, je remercie M. Assad et aussi le ministère de la Culture qui nous ont soutenus quand même. C'est pour la promotion de la langue amazigh, mais aussi, même nos enfants ont demandé ces livres. Parce qu'il faut voir au niveau de chaque fois la question qui s'est posée il y a 2 ans au niveau du Sira. Est-ce que nous avons des romans de certaines personnes vivantes, c'est-à-dire des auteurs vivants? C'est très important. Alhamdoulilah, ceux-là, nous sommes arrivés à faire des auteurs vivants. Donc ces personnes-là, elles peuvent discuter quand même de leurs œuvres. قويكي لا نويد انا عمل مساسنا كثر نو إلين ديم سوريا تونسيت نسيها راجين السلا في غرين التوصية تمقراتي ديف كان ماس أنا غدا تمزورون تمورتنا ماس عبد الملك سلال تسوقيت. كنا الحمد لله عقلا ديكس عقلا نبدا نخدم خاطر إلا كان خدمتي قنطرت كيرت مسلايين. تعرفت يعني كما السيد اجمع صد مزمر ديني بليسنا كي قيدت نهضر ويد يدن سكنا كاتولا لا سكوسي عاد
ديس الفارون السوقيت اسكو يعني متزيار النظام ناصيها النظام لولند وهي دمدنا في زمرة نغار وزمرة نيوك لبعد اسمها نعم مسمى. Il y a autre chose, vraiment, juste une petite phrase, c'est qu'on a trouvé beaucoup de répondants. C'est-à-dire, ce que ça dit, par rapport aux années précédentes, les gens sont venus chez nous au stand, ils ont acheté des livres. Nous avons fait un prix qui est abordable pour tous les livres, donc on a mis un prix unique pour tous les livres. C'est abordable vraiment, symbolique, mais nous avons trouvé déjà, nous sommes arrivés quand même à vendre plusieurs livres, quand même pour 3 ou 4 jours du silence. Nous sommes très contents d'avoir trouvé ce répondant. On ne s'attendait pas du tout. Bien sûr, c'est grâce à l'équipe de l'ACA qui nous a envoyé, ils les ont orientés vers nous. Mais quand même, les gens, ils ont pris quand même connaissance qu'il existe des livres nouveaux. يستفيد فيوث كثير خاطر نرى تستغل المقرن تجين بطل تكثر ستروح العتاب وين يعتبن فلاس خاطر زيك القار داود كان ديال الولديس ما إلا اسم الكرام مازال إلى لا بروبريتي انتيليكتويال وين يعتبن إلا قضي ديجا نخدم خدمة لوندا في سنة نشوف هذا لي سينيس إلا قد يمس وإلا قاس نخدم لا بروموسيون دونك كاين كنخدم ميورانا نخدميت زيك تاكي داك يا لاسكواس الرحبه خدميت لي بويره تحبس صافي عامين ولكن تملي لي تاكي تنقرات للسيلا نتعرض يتنيت هني هذه تزقا نسقا موني كنتي مزا خدمن يتي كنت مزواروث ازن زين سوبوتو زيك لا فون ديديكاس ولا شيت ما الا تخدم تاع تفضل اسكزاوال ديكسيونير الخدمه 10 سنين وتفكر ايوا البعض يزمرش في كازال يزمرش يتكرزع دونك نكوني يسولنا هذا شوس نبغى نسنادي تاع غوري لو ليكتورا خاطر ثورا تصل قرن سبيسيفيك نتمازيغ دونك اطاسيك زمرن اداغن سوسليت نتمازيغ يتساقي تغرينا لي زيديتور بريفي يفو بروندر اون شارج سو كرينو اطاس ثورا يكشو ثورن ادليس نتوثليت نتمازيغ les bibliothèques, les espaces de lecture publique, كل اللي كل هذه ان تيتر شويه كدو نشوفها كل مدينه راه تخريط زايد وين يخدمن دي تجري. نعم. وقويا كي كان مس عبد الرحمن مالو يعني كنظري كان يقول ليش تعرفوا لا تصفاضي كيقولوا تصينا ديسيدي خاص يون مالو يتوالي راه اسماعيل لا يزمر هذه غار يزمر هذه السد اما يختار وتلحق هذه سي نخدم ديجا on a une petite expérience mais la deuxième partie c'était une petite surprise pour monsieur Assad, on n'en avait pas parlé. C'est-à-dire on va essayer de faire des livres audio concernant يعني تكتبين عندي سمازير ان شاء الله on va arriver à le faire. يعني ذاك اللي سيدي كي كان مس سلاح مع الصاد امشي كزمان نستخدموا مذان دوين يعني ديما هاد سوا كان يلمث مزيان نعرف الحقن تيكتيوين تيجديدين نعطي ما ينوتي اللي لو ملتي ميديا قال اكس الغور ستوثليت نتمازيغ اكس الغور ياكي كي سيزان دام قرا هاد سميتي كان يعني سكوسي عندنا تلاد يعني لابليكاسيون الزول الرياض يلاق لو كلافيي يلاق on doit encourager davantage le multimédia شعور خاطر الرش نتورا المزيان نتورا خدمنا طاس دي زابليكاسيون سي لانفورماتيك دونك لو سي دي سي ان سيبور نرنا المجهود مقرن يجي كلتا مزوار انا كان خدام نبغى نرنو ولا لو براي خاطر البراي كيم وكن ويدنا ودولي توالينا راه الا قسمت كتاولات تساكلا ياكيا كلها تمدنا السيستم براي نخدم ايثيكلتا مزوارو ديال المثل ديني عمديا اسارو وين كشمنا رزق السينما وين كان يولينا سارو نعم يولدو يتوالينا راه ايثيكلتا مزوارو ديال نخدمو كذا مرسى عبد الرحمن مالو نخدم رجل من نساروني ستير البراي وكنو تحسونا ريما نسناهني ذي الطرف الى قاين ديفرن ذا دليس اين ديفرن ذونكال اين ديفرن توليس الى قتيلين رسوس البراي ولكن واقيل ماشي ولينا بيب وحدس الكلافه الى